المهم جاني الجوع وبديت كنصوب، يلا بديت نصور دابا. شوية ديال الطون، هذا الباكيط فيه الفرماج، هذا فيه فرماج بحال كيري، هذا فيه الهريسه مغربية والفرماج تشادر. دابا كنقلي البيضات، هذا الطون، هذه بطاطا يلا كنبردها، سلقتها، كنت كتسلق هنا. لكم النتيجة، جاني الجوع، بغيت ناكل، خصني ناكل. هاد الاكلة هادي ديما كتصوبها لي حبي تيريزا، ديما كتصوبها لي. اليوم بغيت نصوبها انا، نشوف واش غادي تكون بحال اللذة اللي كتصوبها هي. تبعوا معايا، واخا بديت معطل، هانتوما معايا. دابا غادي ندير الطون هنا مع جوج البيضات كما قلنا لكم، بحال الفرماج ديال كيري، شوية ديال الهريسه لتحت، شوية ديال ال cheddar cheese. نوريكم بالانجليزية كيسميه melt tuna cheese، هو melt tuna بحال دابا الطون والفرماج melt tuna cheese، ولكن كنديرو بالبيض. مازال نزيد بطاطا مقطعه دوارات ونحطها ونبريسي كلشي بحال شي بانيني. خليكم معايا. دابا غادي نستف بطاطا هنا هكا، سلقتها. كناني مغربي، نضرب الملحة والكمون من الفوق. ما عنديش الماكينة ديال البانيني، نضرب الباكيطه فوق هاد المقله ونضرب عليها هاد المقله ونتقلها. شوية ديال السمن، هاد السمن هذا باش كيولي مقرمش، crispy بالانجليزيه. سمنا الجهة التحتانيه، دابا سمنا الجهة الفوقانيه. نضربو المقيله ونضربو البقراش، بانيني تقليدي. طيب طيب يا البانيني، فيه الجوع، فيه الجوع، فيه الجوع، هو كيطيب. نتمنى بان غادي تكون لذيذه، انا كنظن بانها تكون لذيذه، زدت فيها كامل الحويجات اللي كيعجبوني. وزمتو بزاف، كنشم ريحه الحريق، نتوما غاديش تشموهاش، ولكن كيما كان غناكلو. واو، ما صدقتش، حرقت كلشي. لا، ها هو قطعو وناكلو. شكرا بزاف على الفيديو. انا بغيت غير نوريكم، الا تشهيتي شي حاجة دير اللي بغيتي بلا ما تسوق للمقادير.